كان عندنا دكتور في الجامعة اسمه طارق، والدكتور ده كان واصل على وش التخرج. حكيت لأسرتي، لكن بابا قال يمكن بكبر الموضوع، وماما قالت أحاول أكتر. ساعتها قررت ما أسيبش حقي، بدأت أوثق كل حاجة، أصور واجباتي قبل التسليم، وجبت جهاز تسجيل صغير وسجلت تعليقاته بعد المحاضرات. كمان لاحظت إنه في طلبة بياخدوا درجات عالية على شغل شبه شغلي جدا، نفس الإجابات تقريبا لكن علاماتهم أعلى. قارنت وصورت الأوراق بعد التصحيح، وبعدها أخذت خطوة جريئة وعملت حساب طالب وهمي باسم ابن عمي، وسلمت نفس المقال اللي أنا كاتبه. وبعد 3 أيام المقال الوهمي جاب الدرجة النهائية، بينما أنا جايبة 4 درجات بس. كان معايا وقتها كل الأدلة اللي أحتاجها، وكنت أقدر أروح مباشرة للعميد، لكن قررت أتصرف بطريقة مختلفة. عملت فيديو على يوتيوب بعنوان أدلة على التلاعب بالدرجات، وكان مدته حوالي 23 دقيقة، جمعت فيه المقارنات والتسجيلات والأدلة الموثقة كلها. وبعدها بعت الفيديو على الإيميل مباشرة لعميد الكلية، وكمان لمجموعة من أعضاء مجلس الكلية بعنوان عاجل، دليل على سوء التصرف الأكاديمي. يوم الأحد كانت محاضرة الساعة 8 الصبح عند الدكتور طارق ملغية، وهو ما رجعش يدرس اليوم ده ولا اليوم اللي بعده. وبعدها بيومين دخل علينا دكتور بديل وقال إن الإدارة بتتعامل مع الموضوع. وبعد أسبوعين اختفى الدكتور طارق تماما، ومحدش شافه ولا سمع عنه أي حاجة. وقتها حسيت إن حقي بدأ يرجع لي فعلا، وإن مهما طال الوقت فالحق لازم يظهر في النهاية.